السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في قناة طبختنا غير مع الشيف محمد صبري، ورجعنا لكم من جديد بوصفة جديدة بناء على طلب الإخوة المتابعين. اليوم سمك بصوص الطحينة، السمك المشوي بصوص الطحينة. معانا حبة سمك هامور، هنبتدي نشرحها بنفس الطريقة على أساس تتشرب من التتبيلة، ونبتدي نجهز التتبيلة بتاعتنا. معانا زيت زيتون وليمون، هننزل عليهم بالثوم المفروم، فلفل اسود، شوية من عصير البرتقال، وادي الملح. تتبيلتنا جاهزة يا جماعة. هنضيف على السمكة السمكة تقعد في التتبيلة من ساعتين ل3 ساعات أقل حاجة على أساس تتشرب من التتبيلة. ومعانا صينية بها ورق زبدة على أساس ما تلزقش لما تخش الفرن. هنحط عليها كزبرة خضراء، ونبتدي نقفلها بورق القصدير. السمكة دي يا جماعة 850 جرام، دخلناها الفرن على درجة حرارة 220، الوقت اللي خدته 45 دقيقة. هنبتدي نجهز الصوص. معانا زيت زيتون، هننزل عليه بالبصل، ومعانا اليوم نص كوب من الطحينة، وهنخففه بعصير البرتقال. ممكن نضيف عليه شوية من المية، مفيش مشكلة. طحينتنا دلوقتي جاهزة يا جماعة. هنبتدي نضيفها على البصل، الصوص ده من ألذ صوصات السمك. ادي بابريكا، شوية من البابريكا، ولو تقيلة شوية نخففها بشوية من المية. صوصنا دلوقتي جاهز يا جماعة، وسمكتنا كمان جاهزة ما شاء الله. هنضيف عليها طبعا الصوص،
وادي شويه من الصنوبر، وشويه من الرمان. ندعوكم يا جماعه للاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.